عليكم السلام، أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 363، وهي الحلقة الثالثة التي نتعرض فيها لهجص ابن حنبل في الإسراء والمعراج. برضو بيرفع أحمد بن حنبل الحديث ده إلى أنس بن مالك. ولما كان لا أسري به الرسول صلى الله عليه وسلم من بيت المقدس أتاه جبريل في دابة فوق الحمار ودون البغل إلى آخره إلى بيقول لك وبلغ المكان الذي يقال له باب محمد، ده في بيت المقدس. يعني هناك بقى باب اسمه كان باب محمد. أتى الحجرة التي ثمة فغمزه جبريل بإصبعه فتقبضه ثم ربطها ثم صعد، فلما استويا إلى في صرحات المسجد، يعني المسجد الأقصى اللي هو يعني بيبتدعوه يعني. قال جبريل: يا محمد، هل سألت ربك أن يريك الحور العين؟ ده كله هم اخواننا في بيت المقدس او في المسجد الاقصى بتاعهم. يعني جبريل قال له: يا محمد، انت ما سالتش ربك ان هو يوريك الحور العين؟ قال: نعم. قال: فانطلق الى اولئك النسوه فسلم عليهن وهن جلوس عن يسار الصخره. قال: فاتيتهن فسلمت عليهن فرددن علي السلام، فقلت: من انتن؟ فقلنا: نحن خيرات حسان نساء قوم أبرار، نقوا فلم يذرنوا، مش عارف يذرنوا ولا ايه، وأقاموا فلم يضعنوا، وخرجوا فلم يموتوا، إلى آخره. هو الهجس اللي موجود في روايات الإسراء والمعراج بتاعتهم بتفترض إن الجنة موجودة وإن النار موجودة. الجنة ستؤتى بها يوم القيامة، مش دلوقتي، مش موجودة دلوقتي. اللي موجود إن هو الذين ينعمون في البرزخ من الذين قتلوا في سبيل الله، والموجود في البرزخ النار التي يعذب فيها فرعون وقومه ويعذب فيها قوم نوح. لكن الجنة والنار اللي هي بتاعت القيامة لن تأتي إلا يوم القيامة، والنار حين تأتي سيكون وقودها الناس والحجارة. يعني أصحاب النار هم هيكون وقود أهل النار. إذا الموضوع لسه، ربنا يقول لك: وجيء يومئذ بجهنم، يعني يومئذ وبرزت الجحيم للغاوين، لسه. والجنة نفس الحكاية، لأن الجنة أصحابها سينعمون بعملهم الصالح، وده لسه بدري عليه، بعد بقى البعث وبعدين الحشر وبعدين الحساب، وبعدين بقى أهل الجنة يساقون إلى الجنة وأهل النار يساقون إلى النار. الكلام ده لسه بدري عليه. لكن الخبل والجهل بتاع الجماعة بتوع أئمة السنة بيفترضوا ان الجنة موجودة وان النار موجودة وان بالذات بقى الحور العين موجودة، ويحطوا الحور العين في ما يسمونه بيت المقدس او ما يسمونه المسجد الاقصى، ويقول لك ان قال النبي: انت مش عايز تشوف الحور العين؟ قال لك: قال لك: تعالى هم. وراح موديهم لهم: انتوا ازيكم يا اخواننا او اخواتنا، انتوا مين؟ ويقول لك: وهن جلوس عن يسار الصخرة. خلي بالك ان صخرة اللي هي بيسموها بتاعت المسجد الاقصى تحولت الى وثن، يعني في العصر العباسي وفي العصر المملوكي، وبالتالي بقى اتحطت فيها بقى احاديث كثيره، واحنا عرضنا لها في كتابنا عن اسطوره او يعني عن المسجد الاقصى يعني. لكن بقى الحاجه الحلوه هنا ان النسوان دول بقى اللي هم الحور العين قاعدين بقى عن يسار الصخر، قاعدين بيعملوا ايه ما تعرفش. لكن بقى قال لك انه خد النبي وقال لك: هم وسلم عليهم وازيكم وازي الحال الى اخر الكلام. احنا عايزين نذكر ان يعني هنتعرض، على فكره يعني اعدكم اننا سنتعرض الى موضوع الحور العين في حلقات قادمه. المهم، بعد كده بقول لك ايه. قال: ثم انصرفت فلم البث الا يسيرا حتى اجتمع ناس كثير، ثم اذن مؤذن واقيمت الصلاه. قال: فقمنا صفوفا ننتظر من يؤمنا، فاخذ بيد جبريل عليه السلام فقدمني فصليت بهم. فلما انصرفت قال جبريل: يا محمد، اتدري من صلى خلفك؟ قال: قلت: لا. قال: صلى خلفك كل نبي بعثه الله عز وجل. يعني بقى ان هو راح وبعدين ليه ناس كتير قوي قاعدين، ومن اذن المؤذن وقيمة الصلاة، والناس وقفت كليتها صفوف، وطبعا محمد في وسطهم. وبعدين بعد كده راح واخد من محمد قال له: صلي بيهم، فراح مصلي بيهم.
وهو مش عارف مين الناس اللي ورا دول. بعد كده قال له انت عارف مين اللي صلى دول؟ قال لك كل الانبياء. طب يا اخوانا يعني ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. يعني مين اللي يعرف الانبياء كلهم؟ لكن هتقول ايه بقى للجهل؟ وبعدين بقى نفس الكلام الفارغ بقى. ثم اخذ بيد جبريل فصعد به الى السماء الدنيا استفتح من انت جبريل ومن معك الله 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 الله. وبعدين في السماء الدنيا ابوك ادم ابا ادم. في السماء الثانيه استفتح من انت الله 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 الله. فاذا عيسى وابن خالته يحيى عليهما السلام. عاملك عيسى وابن خالته يحيى. طب ازاي ابن خالته يحيى ديت؟ ما تعرفش طبعا، ده كلام فارغ. ثم رجب الى السماء الثالثه من معك فيها يوسف. وبين السماء الرابعه فاستفتح من انت قال ومن معك قال محمد قال ابو عسلام قال نعم فافتح لقي فيها ادريس. وبعدين الخامسه استفتح الخ لقي فيها هارون. السادسه استفتح الخ لقي فيها موسى. السابعة من أنت معك جبريل الأخ افتحوا له. دخل أهلا وسهلا اتفضل أهلا وسهلا اتفضل اشرب شاي. وإذا فيها إبراهيم. وبعد كده بقول لك إيه؟ ثم انطلق بي على ظهر السماء السبع على ظهر السماء السبع حتى انتهى بي إلى نهر عليه خيام اللؤلؤ والياقوت والزبرجد وعليه طير خضر أنعم طير رأيت. فقلت يقول أن هذا الطير لا لناعم. قال يا محمد أكله أنعم منه. يعني لو حطيت بقى في شوربة يا محمد وشربت منه مفيش أحسن من كده، وخاصة بقى لو عملت على الشوربة دي محشي. ثم قال ما تدري أي نهر هذا؟ قال لا. قال هذا الكوثر الذي أعطاك الله إياه، فإذا فيه أنية الذهب والفضة يجري على رضرادر من الياقوت والزمرد دماؤه أشد بياضا دماؤه أشد بياضا من اللبن. قال فأخذت من هذه أنية من الذهب فاقترفت في ذلك شرباء فشربت فذو أحلى من العسل وأشد رائحة من المسك. ماشي اللي تشوف. وبعدين بعد كده راح بقى لسدرة المنتهى وغشي عليه إلى آخره. ومن بعد كده بقى الأسطورة بتاعت الإيه؟ الصلاة وموسى وروح وارجع وتعالى ولفلفوا إلى آخر الكلام ده. وبعدين المضحك بقى ثم قال ثم انحدر فقال الرسول صلى الله عليه وسلم من جبريل ما لي لم آتي أهل سماء إلا رحبوا بي وضحكوا لي غير رجل واحد. فسلمت عليه فرد عليه السلام ورحب بي ولم يضحك لي. يعني ليه اشمعنى كل ما اروح للناس يسلموا عليه ويضحكوا لي الا راجل واحد سلمت عليه وهو مكشر. قال يا محمد ذاك مالك خازن جهنم لم يضحك منذ خلق الله ولو ضحك الى احد لضحك اليك. ده مالك ده اللي هو بتاع جهنم الخازن اللي بيقول لك ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. فمالك ده قاعد مكشر وزعلان ومش ما يضحكش لحد وبالتالي مش هضحك لك. طبعا عايزين نذكر ان جهنم لم تخلق بعد. وبعدين بعد كده بقى مر بعير قريش الى اخر الهجس اللي موجود. وده الكلام اللي رواه برضو احمد بن حنبل في خرافات الاسراء والمعراج. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وقناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك وعليكم السلام.